معك يا رب لا أريد شيئا من هذا العالم. وماذا أريد وأنت تغمرني بحضورك الآسر في روحي وقلبي وحياتي؟ هل أريد مالا؟ وماذا تنفعني كل أموال الدنيا إذا لم تسكن قلبي وتعطيني سلامك؟ أنا غنية بك وغنية معك وفقيرة أشد الفقر من دونك، ولو كان معي كل أموال الدنيا. هل أريد الجاه؟ وهل هناك جاه من دونك ربي؟ فأنت العزة وأنت القدرة غير المتناهية، فأنا أصغر بكثير من حبة الرمل. ومن أنا إن لم أكن جزءا منك؟ من أنا إن لم أكن في قلبك يا ربي؟ أنا من دونك لا شيء، وبك أنا كل شيء. فلا تتركني تائهة في دنيا موحشة. هل أريد السلطة؟ وليس هناك سلطان سواك أنت، سلطان هذا الكون بأسره، ولا سلطان غيرك ربي. أنت السلطان على قلبي وحياتي، وهذا يكفيني. هل أريد النجاح؟ ما هو النجاح إن لم يكن النجاح في طاعتك وتطبيق وصاياك؟ فكل شيء باطل يا رب من دونك. هل أريد حبيبا يتربع على عرش قلبي، وأنت الحب الأسمى والأطهر، ومن نبع حبك يفيض الحب على كل البشر. أنت الحبيب الأزلي، وبفيض حبك أحب كل البشر لأجلك. فيا ربي دعني أحبك من كل قلبي، وكل يوم أكثر من اليوم الذي سبق. وعلمني أن أحب إخوتي، كل إخوتي كما أحببتني، فيسود الحب ويسود السلام. أنا لا أريد سواك، لأنني بك أكتفي، ولأنني معك أملك كل شيء. معك يا رب لا أريد شيئا من هذا العالم، فأنت تكفيني.